الدراري بنات، السلام عليكم. هادو بعد التواشي تلاقيت في السوق ديال سيدي يوسف قرب سوق الاحد. كاين هاد الرولاكس، كاين تبارك الله دخلت السلعة ديال البحر هاد السبت هذا اللي فات والحد. كاين هاد الكراسة ديال البحر، كاين السبر ديال هادي خلاها ليهم ولا 200 درهم. الثمن الاول ديالها النمرة 43 44 باقي نقية. كاين هاد اللوحة كتبان بحال مرسومه بالقلم، الثمن ديالها 100 درهم. هادي الثمن ديالها 150 درهم، فيها واحد الضريبة في التحت راهي كتبان لكم في القدام. النمرة ديالها 43. كاين هاد les rouleurs دخلو حتى هما كتار. وهادي الاخوان الصراحة ما عرفتش دايرة واش بوصله ولا ميزان، يعرف يخلينا في les commentaires. هادي خلاها ليها مولاها 25 درهم، مكانه باقي خدامه، ديكور فيها زوين. وهادي الجاكيطه ديال الجيران ديالنا الجزائريين، الثمن ديالها 200 درهم. هادي الحلاله ديال مولادا وفيها واحد الديكور زوين ديال بومه، خلاها ليها مولاها ب 10 درهم. وهادي الصراحة الاخوان ما عرفتش ديالها اش كتبان لي، بحال واحد اللعيبة كانوا تيطيبوا فيها الشناوه القليه او بوطه، اللي عارف يخلينا في commentaire ديالاش. وهادي بعض الصنداله وهاد المعروضات ان شاء الله اللي يبانوا لكم الاخوان، فيهم معروضات ديال سوق سيدي يوسف وفيهم شي معروضات ديال سوق ديال انزكان. فرجه ممتعة. وهادي اجي وهادي كيدير اخرى كبيرة ديالها. هذا هو ال Game Boy تاع البوفريا، فهمتي؟ ما تعرف شكون سويت صحافة. ليش ما تقول يا ليش ما تقول شحال من متر تقريبا؟ فيها شي هي شوف فيها واقيلا هنا هي 3 متر و50. 3 متر و50. هذيك هالبريت هذاك الشيء ما تتصدق.